ورحمة الله وبركاته. ازي حضراتكم، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. ومعانا فيديو جديد وخبر جديد، بس يا ريت قبل ما نبدا خبرنا ما ننساش نعمل لايك، نشترك في القناة، وقبل ده كله نصلي على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. خبرنا النهارده بيتكلم عن مواطن ليبي يعني طالع وبيتكلم وبيقول عكس الكلام اللي بعض الناس قالته ان الجزائر ما ساعدتش ليبيا، وهو بينفي كل الكلام ده وبيحكي كل حاجة بالتفصيل، والشهادة شاهد من اهلها. انت تستخدم مصايب ليبيا باش تبث الفتنة بين الشعب الليبي والشعب الجزائري وترضي نفسك التي يعني جابتك للسوء. حي الله الجزائر، وحي الله فرق الإنقاذ الجزائرية، وحي الله أهلنا في الجزائر وأحبابنا وأصحابنا، وبارك الله فيهم على فزعتهم. والكلام هذا كله عار على الصحة. وإذا كان في شيء زي هذا صار في ليبيا، احنا أولى أن نتكلم عليه، وإحنا أولى أن احنا نحكوا فيه. انت كمغربي المفروض تلهى بمصابك الجلل وتلهى بالناس وتترحم عليهم وتساعد كان عندك كيف تساعد، ولا تسكر فمك وتبتعد عن الفتنة. ولكن اصحاب الهوى واصحاب الفتن هذا هو تخصصهم، سبحان الله، عندهم عقدة وعندهم فتن يتنفسوا في فتنة، سبحان الله. وهذا الشكالات اللي قدامكم، تخيلوا. هذه طبعا انا الفيديو جايبه من صفحة متاع قناة اخبارية على اساس مغربية، وسبحان الله كلام ما يتفوهش به الا التافه، وما يستمع له الا التافه، وتعليقات التافهين كتر، سبحان الله، خاشين في الفتنة ويخوضوا فيها. حيا الله أهلنا في الجزائر، وحياهم الله على وقفتهم، والكلام اللي انقال عار على الصحة. وإذا كان هذا الكلام موجود أصلا من الأصل، احنا الأولى أن احنا نتكلم عليه، وهذا ليس شأن لكم، ما لكمش علاقة، احنا والجزائر ما لكمش بينا علاقة. وخدها فوق فوق، ما دام هي وصلت هيك خدوها فوق فوق، انتم ما لكمش علاقة بيننا وبين الجزائر. ومن تدخل فيما لا يعنيه سمع ما لا يرضيه. اما الخزي والعار عليكم وعلى الاشكال اللي زيكم. طبعا نحترم المحترمين واخوتنا المغاربة واخوتنا الجزائريين، ولكن اخوتنا الناس الطيبة. اما متاعين الفتن ومتاعين التفاهة والسفاهة هذا ما همش اخوتنا، هذا اعدائنا واعداء الامة واعداء الاسلام واعداء كل شيء. هذا هم سبب تشطينا في هذا العالم، سبحان الله. خزي والعار عليكم. في اخر الكلام، حي الله الجزائر واهلها الطيبين، حي الله الجزائر. عندنا ما بنقوله تاني بس. في ان شاء الله يا رب الشعب الجزائري واهل ليبيا يا رب، وربنا يعوضهم خير يا رب العالمين، ويعوضنا جميعا، اللهم امين، ويحمينا. واشوف حضراتكم على خير في فيديو جديد وخبر جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.